فيلم ديدبول اند وولفرين نزل امبارح في السينمات، وانا النهارده جاي علشان اناقشه بحريه حرق كامله. انا امبارح راجعت الفيلم من غير حرق. هسيب لكم اللينك بتاع المراجعه ده في الاي اللي فوق، اتفرجوا عليها لو انتوا لسه ما شفتوش الفيلم. لو انتوا شفتوا الفيلم فاتفرجوا على المناقشه دي على طول، هتكلم فيها عن الاحداث اللي حصلت زي ما قلت بحريه حرق كامله، اخد راحتي تماما، هتكلم عن مفاجآت، هتكلم عن كل الحاجات دي. فلو انت لسه ما شفتش الفيلم اقفل الفيديو دلوقتي، تمام؟ اول حاجه حابب اتكلم عنها، موضوع إن أنا ندمان إن أنا ما شُفتش أفلام بليد. أنا لحد دلوقتي عارف إن الأفلام دي قديمة ومهمة جدًا وكبيرة وهكذا، بس أنا ما شُفتهاش، أنا ما اتفرّجتش عليها. يعني بصراحة مفاجأة كبيرة ومفاجأة عظيمة زي دي، وكل الناس اللي في السينما حرفيًا السينما كانت بتترجرج وأول ما بليد ظهر والاتنين اللي كانوا معاه، وأنا لحد دلوقتي بصراحة ما أعرفش مين الاتنين اللي كانوا معاه، أنا أعرف بس اللي هو أعضاء الFantastic Four. لكن الباقي ما كنتش أعرفه. أعضاء Fantastic Four كان جوني بس تقريبًا، وده ظهر في أول الفيلم اللي هو كريس إيفنز، وبصراحة كانت مفاجأة جامدة فشخ، كانت حلوة أوي، وبتوحي إن الFantastic Four راجعين بنسبة 100%. خلاص هيتعمل فيلم للFantastic Four وهيبقى في عالم تاني وممكن يخشوا الMCU. أنا بصراحة متحمس أوي، وفكرة إن هم قالوها صراحةً إن مارفل الفترة دي في حالة ركود أو وقعة دي حبيتها، هم معترفين بده وهيحاولوا يصلحوا ده، وده اللي انا حابه في مارفل بيعترفوا بده عكس دي سي. دي سي لأ، إحنا مش في ركود، إحنا أجمد شركة، إحنا مش عارف إيه وبتاع، وأنتم شركة أصلًا بايظة الفترة دي مقارنة بمارفل. فأنا متفائل جدًا بمارفل الفترة اللي جاية، وهتعمل أفلام حرفيًا تكسر الدنيا وأكتر كمان من ديدبول. وبمناسبة ديدبول الفيلم ده بالنسبة لي من التوب 3، يعني خلصت مش محتاجة، الفيلم ده بجد جامد فشخ وحلو أوي. والناس اللي بتقول لك مش قد التوقعات ومش لا، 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 أنا مختلف معاكم تمامًا. الفيلم ده حرفيًا تحفة. هي مشكلتنا اللي إحنا توقّعنا حاجات. تخيل لو أنت كنت داخل من غير توقُّع، كنت داخل من غير ما أنت فاكر إن مش عارف إيه هيظهر، وثور هيبقى ليه دور في الفيلم، وهالك ودور ظهره فعليًا في الفيلم، يعني أنت مستني إيه أكتر من كده؟ أنا شايف إن ده أفضل فيلم في أفلام ديدبول لحد دلوقتي في ال3 أجزاء من غير منافسة، يعني مش شايف إن في فيلم تاني في ديدبول ينافسه. الفيلمين الأولانيين طبعًا أنا باعشق سلسلة أفلام ديدبول بالمناسبة، بس الفيلم ده عَلّى عليهم تمامًا، الفيلم ده جامد أوي، أوي يعني. كذلك الفكرة بتاعة كابتن أمريكا، وإن هو لمّا لقاه عضو في Fantastic Four جوني وهكذا، كانت مضحكة أوي بالنسبة لي، وكان نفسي بصراحة يكون كابتن أمريكا. يعني أنا وحشني الشخصية دي بطريقة مش طبيعية، كان نفسي فعلًا يكون كابتن أمريكا. وبرضه موضوع إن إن باتمان جماعة موضوع ظهور هنري كافيل في دور وولفرين دي مفاجأة مش طبيعية. أنت متخيّل الفكرة، أنت متخيّل إن هنري كافيل اللي دايمًا بيأدّي دور مع DC سوبرمان وهكذا ومش عارف إيه، يظهر في فيلم المارفل وفيلم ديدبول أند وولفرين ويأدّي دور وولفرين مش طبيعية. وده بيوحي إن مارفل خلاص بنسبة 100% هنري كافيل هيكون ليه دور مع مارفل، ودي حاجة وحشة لDC طبعًا، علشان ما أعتقدش إن في ممثل هيأدّي دور في نفس الوقت في مارفل وDC. لو أنتم عندكم ممثل عمل كده صحّحوا لي في الكومنتات. يعني خلاص بنسبة كبيرة أوي هنري كافيل مش هيعمل دور سوبرمان تاني غير الفيلم اللي هو فعليًا صوّره. أعتقد يعني كده. وبصراحة إن هو يأدّي دور في مارفل ده أنا متحمّس له بغباء، مش يعني بطريقة مش طبيعية. وبرضه كريس إيفنز خلاص بنسبة 100% برضه هيعمل دور في مارفل، بس بعيد عن كابتن أمريكا. ممكن يظهر على فكرة في كابتن أمريكا بالدور ده بطريقة تانية. وعلى فكرة اتذكر اسم، مش عارف أنتم خدتوا بالكم والّا لأ، ده Red Devil و وناس كتير، واتذكر اسم باتمان. يعني ممكن يعني تخيّل معايا كده إن ممكن في وقت من الأوقات DC تظهر في مارفل باتمان وسوبرمان كعالم من ضمن العوالم، عشان خلاص يعني كل حاجة اتذكرت. اتذكر DC واتذكر العالم بتاع ماد ماكس لمّا قال فيريوسا ومش عارف إيه. لا، لا، لأ، بصراحة أنا متحمّس أوي بطريقة مش طبيعية. موضوع بصراحة ال3D في الفيلم ده، بالمناسبة يا جماعة أنتم لازم تتفرّجوا على فيلم بليد، أنتم لازم قبل ما تخشوا الفيلم، لو في حد يعني بيتفرّج على الفيديو ده قبل ما يخش الفيلم، لازم تتفرّج على فيلم بليد، ولو دخلت الفيلم تتفرّج عليه وتخشوا تاني، عشان المفاجأة دي بنت لذينة جامدة أوي. ال3D في السينما بصراحة ما عجبنيش، ما كانش حلو، ما كانش أجمد حاجة خالص، وكنت حاسس إن هو ممكن يتعمل من غير ال3D عادي. يعني هو بس في الحتّة الأولانية بتاعة الأسماء والintro وهكذا كان كويس، لكن غير كده ما عجبنيش. الكوميديا في الفيلم كانت رهيبة، كانت رهيبة مش طبيعية، كانت حلوة أوي. كذلك الcreativity كان في حاجات أوي كتير أوي creative عجبتني. موضوع سفره بين الأراضي وإن هو أخد الخاتم بتاع دكتور سترينج وهكذا، ده جامد أوي برضه. اللي أنت ديدبول خلاص يعني هو بقى زي اللي في الكوميكس بالضبط، بيعرف يسافر بين الأراضي، بيكسر الحاجز الرابع، ودي اتقالت بصورة صريحة في ريان رينولد، وده كان حلو أوي.
والشخصيات بتاعة Red Bull برضه بصراحة كانت جامدة، يعني الجانب بتاعها كنت حاسس إن هو ممكن ييجي منه أكتر من كده، بس كان لذيذ، كان لطيف وكان مفاجئ وكان حلو. وشخصية Ryan Reynolds برضه كانت لذيذة أوي، الشخصيات Red Bull كان شكلها creative وحلو أوي. سَفّوا على نَفْسهم برضه يا جماعة في الفيلم ده، سَفّوا على نَفْسهم بطريقة مش طبيعية، سَفّوا على فشخوا نَفْسهم حرفيًا. ده عجبني وطلع بصورة كويسة. ظهور هالك وكابتن أمريكا برضه ولازم تشوفوا، أنا ما قُلتش ده للأسف في الحلقة بتاعة تشوف إيه قبل الفيلم ده. لازم تشوف مسلسل لوكي، ولازم تشوف فيلم لوجان، وكذلك فيلم فانتاستيك فور وفيلم بليد. بس يعني هل عاملين بقى الموضوع ده بطريقة سلسة والّا لأ؟ موضوع التنقل بين العوالم بطريقة سلسة جدًا وعجبني. آآ يعني المشاهد القتالية كانت حلوة، الأماكن والديكورات كانت حلوة، والإعلان بتاع هيوندا يا جماعة صايع أوي. الشركة بتاعة هيوندا أنا مش عارف أنتم خدتوا بالكم والّا لأ، بس حرفيًا كان في إعلان في الفيلم ده، إعلان بصورة واضحة وصريحة لعربية هيوندا الجديدة. فكرة creative وصايعة أوي. بس يعني شايف إن الفيلم كان تحفة، كان تحفة فنية، وبصراحة عجبني بطريقة مش طبيعية. وتقييمي لفيلم Deadpool وولفرين هو 9/10. طبعًا أنصح كل الناس إن هي تشوف الفيلم ده، فيلم خرافي، فيلم جامد أوي. يا ريت لو الحلقة عجبتك ما تنساش تعمل like للفيديو، subscribe للchannel عشان يوصلك كل جديد باقدمه. أشوفكم على خير في حلقات كتير جدًا جاية، وسلام.